هو القائد الحقيقي للفريق. نو شوف سكيل ابورتي بالماضي داير ملي جاو وانا سوتوني فيه، لان نحب لي زونترنور اللي عندهم مي بيرسوناليتي يديسيد او مام. انا هذوك نحبهم مام يكونوا ناقصين جينيرالمون ينجحوا لاخاطرش يديسيديو. المدرب بالماضي ديجا لو فات كو il a vu qu'il y a نقص الدفاع لاكس سنترال نقص كنا نتكلموا عليه مده شحال. نعم. il a pris le responsabilité de mettre بالعمري اللي في السعوديه الناس يحقروه في السعوديه، يقول لك يلعب في السعوديه ولا الشامبيون انا اللي يقعد ضعيف، مي لو جوار كان مامن به لانه هو شافوا اخطر منا. وبالعمري افضل مدافع في الدوري السعودي هذا الموسم. هو شافوا يعرفوا مليح دونك جاب وحده. ثانيا خدا المسؤوليه الحالي ميليو تيرا، دونك شاف جوست اللي كنا احنا نقولوا دوبوي دي زاني وحنا نقولوا ما عندناش ميليو تيرا، زاد نحاه. سا سي دو شوز امبورطون. تروا شوز هو يديسيدي ديسيبلين دون الجو اي بوندون لي ريغروبمون. شفت كيفاش ما يلعبش بهذا شوفات. وحاجه انا امبورطون اللي ديسيدا فيها وهذه اللي نحبوا فيها، لان اللي جازوا كاع وهنا في البلاطو وانا نقول مده سنوات وانا نقول ادم والناس ادم والناس كاع ما حبوش يسمعوا لي زونترينور. هو جابوا مالغري ما كانش يلعب هذا كونتشيلوتي يحب غير يدافع برك كيف دونك ما كانش يلعب فيه. كي جا هو لعبوا وكي لعبوا راك شوف ديكوفراوه الشعب الجزائري وماركا 3 بيت كل ما يدخل سيد سيتان ارتيست فنان كبير هذاك وانا نحبه بزاف لان فور في الفوتبول. دونك هاد الحوايج هادو واش جاب من بعد جاب لي جوار هاد الشيء هذا بتات مع الاول اللي كالكو جور الاولين ما يتقبلوهاش لي جوار كيشوفوا كي يجي باسكو كانوا في وقت يلعبوا كيما يحبوا بصح. ومن بعد بالعقل وعرفوا بلي هذه هي اللي تطلع لهم قيمتهم وهذه اللي تعطي لهم لو بليزير دو جوي. دركا راهم يلعبوا افيك بليزير. راك شفت يماركيو ويفرحوا كاع يا بلو هذيك جوار لوكال جوار توش يصوتي. اسمح لي ما هذيك جوار لوكال وجوار ايميغري ماناش نهضروا عليها كاع تفاصيل. سا سي بون شوز ولات الجزائر وحده. سي غراسا ا لوي بيان سور واللي راهم معاه التماتيك اي سي اون بون شوز وان شاء الله الخير وجاي القدام. نعم اذا فاصل ثم نواصل مشاهدي الافاضل اذا تكرر. ديجا في الماتش هذا كونتر يافي ان دويل اونتر لوي اليو سيسي دونك ديجا ربحوا. نعم. Et maintenant, la tactique d'un entraîneur, تبان في les joueurs تاعو quand ils vont la respecter, quand ils vont la faire marcher. وزاد مع واش جا مع السكور دو 3-0 لي 3 بوت هذويا. دونك سيتي لا توتال نقول لك باللي il est en train de nous donner tous une leçon ماشي غير بول بوت. ميم حنايا دوك كي تشوف الفريق الوطني صدق سان بليزير دو لي فوار جوي. تستمتع بهم. دونك هذه حاجه اللي ما كناش نشوفها. نعم. من بكري هذه. نعم. زياده على واش يقول لك موسى لي جوار يبران دي بليزير باش يتعاونوا. حنا واش كنا نقولوا من قبل وفي الحصص علاش الفريق تاعنا ما كانش مليح على بير دو بالون. كنا نشوفوا لي الجوار تاعنا اللي كانوا يلعبوا في الاطراف جامي ولوا يمشيو. كانت عندنا مشكل. اليوم رانا نشوفوا من بونجاح للاعب الاخير كلهم بلوك واحد. يعني كي يروح لنا الكره لاعبين كاع يجروا وراها جيعانين باسكو خلاص دخلت لهم في راسهم لازم فريق واحد بلوك واحد. وهذا المدرب يدخل هذه العقليه. المدرب في التدريبات يخدم على هذا الشيء واللاعبين وعاود جربوها في الميدان. اليوم لو كان تعس اليوم بالماضي محمد في اللقاء لو كان كنت تشوف بون دو توش تشوف اشاك فوا نكملوا اكسيون تروح لنا الكره تشوف كيفاش يبدا يزقي يعيط على اللاعبين لو روبلاسمون باش ينساو خلاص ينسى يعاود يولي يدافع. دونك هو واقف على هذا الشيء ما يضيعش يعني ثانيه باش يعاود يفكر اللاعب باش يعاود يولي لو طرافاي ديفونسيف. وهذا مهم جدا. وشفنا محاولات تاع الخصم ما كاش لان غير نبحروا الكره ولا بالك كاين دي جوار قبل يشوف صاحبه قرب قبل ما راح التحول تاعنا سريع. نعم. وهذا التحول خلانا نكونوا منظمين ونخلوا فراغات قليله. نعم. اليوم انا نقول هذا فريق جيد وعجبني من قبل وعجبني اليوم في الكره تاعو. ولكن عرفنا في 30 متر الاخير كيفاش ندافعوا
2 3 دائما بلا كوفرتور وين ما خليناش كاع يدير لا سوبيريوريتي. نعم، نصل الى اللاعب الفرنسي ذو الاصول الجزائريه كريم بنزيما الذي ما زال يساند وما زال خلف الخضر في هذه الكاس الافريقيه. في المره الماضيه كان قد وضع ستوري على انستغرام في شبكات التواصل الاجتماعي، وهذه المره ايضا كريم بنزيما تابع المباراه وتفعل ورفقه ساديو ماني ورفقه احد هدافي منتخب جمهورية الكونغو الديمقراطية. نعم، عنده 3 أهداف إذن، والناس يحتل صدارة هدافي صافي بليزير عليه كأس إفريقيا. نعم، بن شيخ تحدث عنه منذ زمن بعيد، واليوم جاءته الفرصة وأظهر كل ما يملك آدم الناس، ونتمنى أن يقدم أكثر. كنت تريد أن تقول شيئا حسين؟ قلت لك كنت حابب نزيد لك غير على البيت باللي تشوف باللي ان جوار كيما عطال كيفاش يقدر يخلق لك لا سوبيريوريتي. فيكسا لعبنا 1-2 خلقنا لا سوبيريوريتي، كنا 2 ضد 2، كي رجع حالو محرز ولينا 3 ضد 2، ولينا 2 ديفونسور، بونجاح مع صاحبه والناس مع صاحبه. عطال كي مد الكره مع باك دوزيام ميطون زاد تندى شويه تيرا ولا يزلق بليز او موا، دوزاها فور باش تجوز ما لحقتش بونجاح. نعم. والناس مع لا فيتاس اللي عنده على بالك يفوت. نعم. شوف محمد لا فاريتي لو شوا اللي عنده بالماضي، يحب يلعبوا ناس اغوش، يلعبوا ادروات، يحب يلعب محرز، يحب يلعب فغولي بلاصه محرز. عنده بهاد لي جوار كي خلق هاد المنافسه ولا عنده لو شوا والنيفو تاع الفريق الوطني طلع. نعم. حنا بكري كنا غالقين على فريق يلعب مليح، هادوك لي جوار يولوا خلاص ما يعملوش يفشلوا. نعم. دونك هاد لا كونكورونس تخلق لك بزاف حاجه مليحه. نعم. وشوف انا نضل والناس اللي دخل بريمي بالون تاعو بيت افيك 3 بيت نشجعوه كاع اللاعبين. نعم. نتمنى ان شاء الله نعم. كما يقول لك. وتصريحات جمال بالماضي عقب الفوز اليوم امام غينيا بالماضي، قال فوز اللاعبين الذين طبقوا النصائح، وقال ايضا هدفنا هو ان نجعل الشعب الجزائري فخورا بنا، فعلا فعلتم هذا، لأننا نسمع الآن هتافات وأهازيج ومنبهات السيارات في الخارج. الجماهير الجزائرية خرجت للاحتفال، ليست غينيا بذلك المنتخب القوي الذي نحتفل عندما نفوز عليه، ولكن الجماهير تحتفل بالمستوى الذي وصل إليه المنتخب الوطني الجزائري، وهو المستوى الذي يبشر بالخير، وهو المستوى الذي نأمل أن يوصلنا على الأقل إلى نهائي كأس إفريقيا. بالماضي قال تهانينا للاعبين وللطاقم الفني ولكل الشعب الجزائري، وقال سنحاول أن يكون مستوانا مستقرا ولا ينخفض، كما أضاف بأن المنتخب الغيني لم يصنع أي خطر اليوم في هذه المباراة. بينما محرز قال بأن المباراة لم تكن سهلة رغم الثلاثية التي سجلناها. بليلي قال سنذهب إلى أقصى دور ممكن وسنسعد الشعب الجزائري، وقال بأن بالماضي أعطاني ثقة كبيرة وسأفعل كل شيء لتقديم الأفضل. أصل إلى بونجاح الذي كنت أريد أن أفتح ملفه الآن. بونجاح قال عملنا بنصائح المدرب وطبقناها بحذافيرها. إلى بونجاح الآن بلال زيري. بونجاح كسب الموسم الماضي لقب هداف العالم، لأنه بأهدافه تجاوز ميسي ورونالدو وأغويرو وسواريز وكل هدافي العالم. صحيح أنه يلعب في الدوري القطري، ولكنه سجل 59 هدف في موسم واحد، وهو ليس بالأمر الهين. الآن بونجاح في 4 مباريات يا بلال لحد الآن سجل هدفا واحدا، 3 ولا ماتش لعب واحد، سجل هدف واحد فقط من ركلة جزاء. هل هذا كافي بالنسبة لبونجاح الذي شاهدناه واليوم كان يجري خلف الكرة ويحاول بكل الطرق أن يسجل؟ وهل سيتأثر معنويا لأنه لم يصل بعد إلى الشباك؟ شوف محمد، قلنا على دانيير فوا يا 2 بوست هذاك سونسيبل سال الجارديان بيت. نعم. جارديان بيت إلا فون 2 بوان. لو كان نشوفوا بونجاح شحال توشا من الكره، شحال لمس من الكره، هاي الخريطة الحرارية، شحال لمس من الكره، ما لمس بزاف كره مالغري لي جينيرو في لي فور. سورتو انا تحيه ليه في لي فور اللي يدير، سوا ديفونسيفمون سوا لي زابيل اللي يديرهم. سي ان جوار جامي تلقاه حبس واقف، توجور لي موبيل، توجور لي او موفمون ايتو من هنايا. سي فري انا فون 2 بوينت اللي ما يسجلش اهداف
يعني يبدا يتقلق ويبدا يتنرفز، سي تو تافي نورمال. مي اليوم يعني رانا حنا نهضروا على المجموعه، نهضروا على الفريق، على الجروب، على ليكيب، ما نهضروش على لاعب واحد ولا لاعب اثنين، رانا نهضروا على الفريق، الكتله اللي راه الداخل هو فيها، داخل الكتله هذه وين فيه بوكو ديفور بول ليكيب تاعو. هل سيتاثر ام لا بلا؟ نو اليوم عنده مدرب، عنده ستاف اللي راه معاه، عنده زملائه اللي يرمونتيو له المورال، يقصروا معاه، ولكن عنده